السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في قناة Arabic SketchUp. النهاردة في Arabic SketchUp هنشرح السلالم الدائرية، فهنشوف السلالم الدائرية دي بتتعمل ازاي بالظبط وبطريقة بسيطة جدا على برنامج السكتش اب. اوكي. حاجة بسيطة جدا عشان نكون فاهمين السلالم الدائرية. فالسلالم الدائرية بيكون أضلاع بتاعتها النايمة بتاعتها مش بتكون مستقيمة، لا بيكون ضلع عالي كبير من ناحية والضلع التاني صغير من ناحية، بيقعدوا يلفوا لا إما حوالين عمود خرساني ماسك فيهم أو عمود معدني، أو بيكون العمود ده كبير أو عمود صغير. يعني إحنا بنكون مثلا ده لو العمود كده بتلاقي مثلا دي كده مثلا بيقعدوا يلفوا، يعني مثلا أهو بيقعدوا يلفوا كده لحد ما يطلع الناحية التانية. تمام. في السلالم الدائرية بتكون النايمات فوق النايمات، أو النايمة كده بيكون 2 سم وفي فاصل هوا هنا مثلا كده، يعني مبيكونش فيه قايم. تمام. فاحنا هندخل هنا على السيركل، نخلي السايتس بتاعي مثلا 20 ونعمل مثلا كالتالي. حلو، نمسك أداة البين ونمسك مثلا ناخد أي زي ضلع كده أهو، الضلع ده اللي احنا بناخده، نمسح باقي الأضلاع بتاعتي، ناخد ده كده نعمل له ميك كومبوننت ونعمل ستير سلم دوس كريت، ندخل مرتين عليه، نخلي مثلا الارتفاع عبارة عن 20 سنتي مثلا، أو 15 مثلا، عادي 15. تمام. وبعدين أجي بأداة الروتيت بتاعتي، أجي أدوس هنا لحد هنا كده، وأنا بعمل كده أعمل أداة الكنترول عشان يعمل معايا كوبي. أدوس هنا وأضرب مثلا في أعمل فيه مثلا 19 في 18، يبقى خلصت فيه 19 بحيث ما يكونش اتنين فوق بعض. تمام. خلصت الحوار ده كده، اروح واخد دول كده واعمل موف مع كنترول واطلع كده مثلا، شوف انا عايز اطلع كام سلمه. طبعا دي ليها حسابات، تشوف مثلا بتطلع من خرسانه الدور مثلا ارضي للمتكرر مثلا 4 متر، فأربعة مثلا على وليكن مثلا 4 مثلا على 15 سم اللي هو ارتفاع القايم بتاعي، فهيطلع مثلا معايا مش عارف 42 24 سلم. هي كده ناخد دي كده لحد هنا ونخليها في 24. ايه ده؟ في ايه بعمل موف؟ معلش انا متأسف جدا. اخد دول كده كلهم واعمل موف من هنا لحد هنا، وبعد ما اعمل كده اروح ضارب في 24. دي كده 24 بالظبط. اقعد اختار السلالم كالتالي. طبعا هي كتير، فانت مثلا انا عشان حاسبها بس بالدقة، انت ممكن تجرب مثلا في كام سلمة. خلصت دول كده اروح عامل واخد موف وماشي مثلا عامل كده. تمام. انا طبعا مش عايز دول كده، خلاص امسح دول. اجي مثلا على دول كده ممكن اعمل لهم سكيل شويه بس لفوق، عشان بس خاطر يطلع معايا بس كده لفوق. ادخل اي واحده فيهم واجي هنا انزلها حاجه بسيطه. تمام. طبعا دي زي ما قلت لك ليها دقه معينه، انا بس بعمل كشكل ليها. طبعا زي ما احنا اتكلمنا ان في السلم هنا اعمل مثلا كنترول سيف عشان خاطر ما يضيعش معايا مثلا الشكل بتاعي. اوكي. او البرنامج يقفل. زي ما احنا اتكلمنا هنا ان النايمه بتاعتي بيكونش مستقيمه او بيكون مسننه، لا بيكون ضلع هنا ليها ضلع كبير وضلع صغير، وليكن مثلا هنا 10 سم تبقى هنا 20 تبقى عامله كده. فانا اجي هنا اروح جاي مثلا واقف لحد مثلا هنا كده، واروح نازل لحد هنا. تمام. اقدر مثلا اديها لون معين، دي كده مثلا اللون بتاعي المعين. كده خلصت اول حاجه عندي وهي مثلا السلم. طب السلم ده طبعا ليه ريلينج اللي هو حوالين امه. تمام. فطبعا ريلينج ندخل جوه ونعمل مثلا نخليه في النص هنا، نخليه مثلا على ارتفاع 90 سم، او ممكن نخليه مثلا متر، براحتكم نخليه متر. ده كده متر. قبل ما نعمل اي حاجه تاني احنا هنعمل كالتالي، نعمل نخرج بره اهم حاجه ما يكونش جوه الميك كومباوند. اوكي. ونعمل خط كده
خط نكمل بقية الخطوط اهوت تمام. قربنا اهو، قربنا نخلصه طبعا عشان انا عملت كتير الصراحة. خلصت الكلام ده يا دي كده من هنا كده لحد هنا، ومن هنا لحد هنا كده. تمام تمام. خلصت الحوار ده كله، اروح ماسك مثلا الخطوط كلها. خلصت الخطوط دي كلها. طبعا انا بستخدم البلجنز، طبعا اي حد فيكم بيستخدم البلجنز. ندخل على الاكستنشنز، هنلاقي امر اسمه ويلد. امر ويلد اللي هو امر بيلزق الخطوط ببعضها. فنستنى لحظات ونعمل ويلد اهوت. نبص نمسك الخطوط تلاقي كلها خط واحد. نكون محددين الخطوط. ندخل على الاكستنشن ثاني، هنلاقي حاجه اسمها بايب الونج. نقول له في البايب الونج انا عايز البتاع يكون صغير. مثلا دي خليها 1/10. ده يعتبر بيعمل زي انبوب دايمتر كده. تمام. هنا الدايمتر الكبير 5 سنتي، والدايمتر الصغير في النص كده عبارة عن 1 سنتي. تمام تمام. دي السيجمنت بتاعتي اللي هو مثلا 1 2 3 4. كل ما تكون أكتر كل ما بيدي سموث أكتر، ولكن ممكن يتقل معاه في الجهاز شوية أو يقفل البرنامج. فأعمل أوكي واستنى لحظة. عمل لي البتاع على السريع اهوت. أوكي أوكي. ممكن برضه أخرج لحظة معلش وأروح عامل حاجة تانية كده. أجي هنا ممكن يكون هنا عندي حاجة زي مثلا إيه. ممكن نمسك الخط ده كده ونخليه مثلا، لا مش كده بقى، يعني مثلا انا عايز بحيث اننا مستمر في بلاطه بعد كده. تمام. لا هي مش مظبوطه قوي كده. تمام حلو كده. نمسك ده بده كده ونعمل ويلد تاني. كنترول سيف، نعمل الونج واوكي. تمام حلو كده. عامة دي مش عاجباني الصراحة. امسح دي كده. فناخد مثلا الشكل التالي. بص احنا ممكن نقف دي كده كمان 1 متر. بعدين نمسك دي كده. حلو تمام. اللي هو بالظبط كده انا طالع قبل ما اطلع البلاطه بيكون في مكان الرينج، وبعد ما اخلص البلاطه مش بيكون في اولها واخرها فقط. ونعمل ويلد. وبعد ما اعمل ويلد بختار البتاع تاني، اعمل اكستنشنز، الاقي حاجه اسمها بايب الونج وادوس اوكي. خلصت. اسف جدا البرنامج فصل معايا. فنختار الامر ده ونعمل بايب الونج. ننزل بايب الونج اهيت ونخليها مثلا اي حاجه. ممكن نخليها يعني السمك ده وخلاص. تمام تمام. طبعا كبير. نضغط تاني نخليه مثلا بايب الونج. نخليه مثلا هنا 5 سنتي، وهنا بالظبط كده 1 سنتي، وندوس اوكي. اوكي خلصنا الحوار ده كده. ندخل على دي بالظبط. ندخل طبعا زي ما احنا قلنا كلهم متحددين مع بعض. فنمسك سيركل صغير ونعمله مثلا حاجة صغيرة كده كالتالي. اوكي. وبأداة الفولو مي على طول وندوس لحد هنا كده. ده كده بالظبط السلم الدائري معايا. ممكن بالظبط في نفس الوقت اخلي هنا في النص عمود، او بالظبط اخلي معايا
أو أعمله ريلينج برضه داخل، وكده يكون خلصنا حلقة النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.